limite au voisinage de plus l'infini et moins l'infini. Premièrement, première propriété, la limite d'une polynôme au voisinage de plus l'infini et moins l'infini est la limite du terme de la plus grande degré. يعني الحد اللي عنده أكبر درجة، الحد اللي عنده الأس كبير. Ça veut dire مثلا exemple, des exemples. إلا خدينا les exemples suivants، شوف معايا هنايا. Soit limite ديال x tend vers plus l'infini ديال x carré plus x plus 1. هنايا لاحظ معايا هنايا x carré هو اللي عنده الدوغري الكبيره هو جوج. الوغ هنا هاد لا ليميت ايغال ليميت ديال x tend vers plus l'infini ديال x au carré هي بلس l'infini. هنا من بعد ملي غتلقاها هنايا غتلقى هي x au carré غتعوض x بلس au carré هي بلس دونك هي بلس l'infini. ولا خدينا اكزومبل واحد اخر ليميت ديال x tend vers مثلا مو l'infini x أس 4 ناقص x زائد 1 ايغال ليميت ديال x tend vers بلس l'infini. هنايا شوف هنايا ديال x أس 4 x أس 4 هي الكبيرة هنا moins à la puissance 4 هي بلس دونك هي بلس l'infini لحقاش هذا بير. إلا كانت عندك ليميت ديال x tend vers moins l'infini ناقص 3x à la puissance 3 moins 3 plus 3x à la puissance 2 plus x plus 1 هاد la limite va égale limite ديال x tend vers moins l'infini moins 3x à la puissance 3 ناخذ la puissance اللي كبيره. دائما خذ لا بويسونس اللي كبيره ديال لا بويسونس اللي كبيره وديال لا بويسونس اللي كبيره وديال لا بويسونس اللي كبيره. لو تيرم اللي عنده البويسونس كبيره دونك هنايا غنعوض بموا على بويسونس 3 هذا بير امبير ناقص اس عدد فردي تعطيني ناقص مع الموا غتعطيني بلس l'infini. On prend des autres exemples. La limite de x tend vers plus l'infini moins 3x à la puissance 4 plus x plus 1 égale la limite de x tend vers plus l'infini ديال moins 3 à la puissance 4. علاش؟ لحقاش هذا هو اللي عنده terme اللي عنده la plus grande degré. إذا هنايا غنعوض بلس à la puissance 4 هي بلس مع الموا هي moins l'infini. هذا la limite d'une polynôme. Deuxième propriété, la deuxième propriété est la limite d'une fonction rationnelle. Rationnelle هي جذرية. أشنو هي جذرية؟ هي حدودية بولينوم مقسومة على بولينوم. حدودية مقسومة على حدودية et la limite et le quotient. Et la limite du quotient خارج du quotient du terme de la plus grande degré et le quotient des termes de la plus grande degré خارج الحدود الأكبر درجة. دونك مثلا اكزومبل مثلا عندي انايا ليميت ديال x tend vers plus l'infini x أس 2 plus x plus 1 sur x moins 1 limite ديال x tend vers plus l'infini. هنا عندي x carré الحد الأس اللي كبير الفوق هو x carré divisé par هنا الأس الكبير هو x. جو في سامبليفي غنستعمل العلاقات ديال لا بويسونس علاقات ديال القوة
x أس 2 على x هي x دونك هي بلس لانفيني. دي زيكزامبل في هاد الفقرة. La limite de x tend vers plus l'infini. X moins 1 sur x plus 1 égale limite de x tend vers plus l'infini de x sur x il y a 1 divisé par x moins 1. Là, la limite de x tend vers moins l'infini, 3x carré sur x égale la limite de x tend vers moins l'infini de 3x. On simplifie x carré à x, alors je trouve moins l'infini. Dans tout ce qui concerne le rationnel et le polynôme, maintenant on va faire le troisième cas. Le troisième cas, la limite devient. شوف معايا هاد الكادا لا ليميت de جذر u de racine de u. Donc هنا la limite de racine de u. شوف معايا ليميت ديال x غنصوب لا ليميت ديال الداخل ليميت ديال x tend vers l'infini اما بلس ولا موان ديال u de x. هي واحد القضيه ملي يكون عندي راسين كاري لا ليميت ديال الداخل ديالو ما عمرها ما تخرج مول انفيني ما عمرها ما تخرج عدد نيجاتيف. الوغ لا ليميت ديال انفيني الا عطاتك ال وهاد ال غيكون ضروري بوزيتيف غتكون عندي لا ليميت ديال اكس طون فيغ لانفيني ديال جذر يو اكس راه هي الراسين ديال ال. وإلا كانت عندنا لا ليميت ديال اكس طون فيغ لانفيني من كتبت لانفيني هكا يعني انها راه تقدر تكون بلس ولا تقدر تكون موان ديال اي دو اكس. الا خرجت لنا بلس لانفيني غتكون عندنا ليميت ديال اكس طون فيغ لانفيني ديال اي دو اكس حتى هي غتكون بلس لانفيني. جو ريبيت الا كان عندنا لا ليميت ديال اي دو اكس هي ال ديال هذه الليميت ديالها هي ال في لانفيني غيكون عندنا الراسين ديال اي دو اكس لا ليميت ديالو هي الجذر الراسين ديال ال. الجذر ديال ال متى خرجنا جوج راه الليميت ديال الجذر ديال اي راه هي جذر جوج. الا خرجت للداخل هذا بلس لانفيني فالليميت ديالها هي بلس فالليميت غتكون عندنا هي بلس لانفيني ديال الراسين ديال اي دو اكس. الوغ ناخذ اكزامبل حتى لهادي مثلا لا ليميت ديال اكس طون فيغ بلس لانفيني جذر مربع اكس كاري بلس موان اكس بلس 1. هنا غنصوب ليميت ديال اكس طون فيغ بلس لانفيني ديال اكس كاري موان اكس بلس 1 غنصوب لداخل تيغال ليميت ديال اكس طون فيغ بلس لانفيني ديال اكس كاري ايغال بلس لانفيني. الوغ ليميت ديال اكس طون فيغ بلس لانفيني racine ديال اكس كاري موان اكس بلس 1 ايغال بلس لانفيني. الا كانت ليميت ديال الداخل هي بلس فالجذر كامل غيكون بلس لانفيني. الوغ ناخدو بروبريتي الرابعه. هادو دابا اللي غنبداو راه شويه مهمين بزاف. الوغ ملي غتكون عندنا مثلا لا ليميت ديال اكس طون فيغ بلس لانفيني كيف ما كانت racine de ax carré plus bx plus c plus مثلا plus dx. شوف معايا إلا كان عندنا une forme indéterminée si on trouve une forme مثلا si on trouve une forme indéfinie ou indéterminée. Si on trouve f est la forme indéterminée غالبا غتلقى plus l'infini moins l'infini ولا moins l'infini plus l'infini. اول حاجه شنو غدير عندنا جوج ديال لي كا si d au carré égale a تندير هنايا لو كونجوغي تنستعمل المرافق
si d au carré différent de a. هادو مختلفين. ملي ترفع d au carré تلقاه مختلف على هذا. غندير واحد اللعيبه سميتها فاكتوريزاسيون تعميم. فاكتوريزاسيون par x au carré. غناخدو جوج ديال لي زيكزامبل. هنا الحاجه مهمه. نورمالمون لا فالور ابسولو ديال x راه ايكال x الا كان x بوزيتيف. هنا ملي تكون عندك ليميت بلس لانفيني لا فالور ابسولو ديال x راه هي x. وملي تكون عندك انت ليميت موان لانفيني لا فالور ابسولو ديال x راه هي موان x حيت x يكون تيتحسب راه سالب. اذا تبع معايا هنايا. ناخذ دي زيكزامبل لهاد الحاله هادي. سوا مثلا عندي ليميت de x tend vers plus l'infini racine de x carré plus x plus 1 moins 5x ولا plus هاد المره نبداو plus x plus 1. شوف معايا هنايا الى صوبتي لا ليميت ديال الداخل غتلقاها بلس لانفيني ياك. اذا هذه غتكون عندك كامله بلس لانفيني ولا ليميت ديال هذه حتى هي بلس لانفيني ويكون عندك الخارج هو بلس لانفيني. علاش؟ كار ليميت برومييرمون ديال x tend vers plus l'infini ديال x carré plus x plus 1 تيغال ليميت ديال x tend vers plus l'infini ديال x carré égale à plus l'infini la limite ديال الداخل et la limite ديال x tend vers plus l'infini ديال x plus 1 égale limite ديال x tend vers plus l'infini ديال x égale à plus l'infini. Alors هذه l'exemple الاولاني. deuxième exemple هو اللي غنلقاو فيه البروبليم. مثلا الى عندنا x كاري هنايا غنديرو موان 5x بلس 1. شوف معايا هنا لا ليميت ديال هادي بلس لا ليميت ديال هادي هي غتعطينا هي موان لانفيني. بلس لانفيني موان لانفيني il s'agit d'une forme indéterminée. في هاد الحالة عندك جوج سوا غتضرب في لو كونجوغي سوا غادي نديرو فاكتوريزاسيون. وحده فيهم ما يمكنش تمشي عند وحده تفصل عند وحده اخرى. الوغ هنايا عندي هنايا عندي 5 تنشوف العدد اللي حدا اكس. هنا عندي 5 او كاري هو 25 ديفيرون دو واحد. اذا هنا غندير فاكتوريزاسيون. فاكتوريزاسيون غتكون بحال هكا ليميت ديال اكس طون فيغ بلس لانفيني غنفاكتوريزي باغ اكس كاري. اكس كاري عامل 1 plus 1 sur x plus 1 sur x carré moins 5x plus 1 égale limite ديال x tend vers plus l'infini. هادي غنخرجها برا. نورمالمون ملي غيكون عندك الراسين ديال x كاري راه هو x اللي كانت عندك ليميت بلس l'infini غتولي عندنا x racine ديال 1 plus 1 sur x plus 1 sur x carré moins 5x plus 1. Après, je factorise par x. غنعمل بهاد x هذا x عامل racine ديال 1 زائد 1 على x زائد 1 على x كاري moins 5 تسد بلس 1. بغيتي تعمل حتى بهادي غدير لها 1 على x. شوف معايا أستاذ ملي تيكون عندي هذه بروبريتي واحده اخرى ملي تيكون عندي ال سور لانفيني لا ليميت كيف ما بغات تكون ال سور لانفيني هي زيرو. عقل عليها عدد على لانفيني هو زيرو عدد على لانفيني هو زيرو. دونك هذه غتعطيني هذه راها زيرو وهذه حتى هي زيرو. يبقى لي 1 ناقص 5 هو ناقص 4 ناقص 4 فوا بلس لانفيني هي شحال. دونك هادي كامل اللي درنا التعويض تعطيني ناقص 4 وهادي بلس لانفيني. اذا الريزولتا غيعطينا هي موان لانفيني. علاش؟ نحدو علاش كل وحده نكتبو ليها كار ليميت ديال اكس طون فيغ بلس لانفيني ديال اكس قلنا راه هي بلس لانفيني اي ليميت ديال اكس طون فيغ
plus l'infini ديال 1 sur x égale 0 و limite ديال x tend vers plus l'infini ديال 1 sur x carré حتى هي égale à 0. هاد العدد راه ما تيأثرش على l'infini. Un autre exemple. Exemple 2. La 3, limite de x tend vers moins l'infini, faites le canit. Racine de 2x carré plus x moins 1 plus x. Faites le cas, شوف معايا. إلا درنا التعويض غتعطيني هذا plus l'infini وهذه moins l'infini. Plus l'infini moins l'infini forme indéterminée. ملي فورم انديتيرميني شنو خصني ندير؟ خصني نمشي للعدد اللي حدا اكس. هنا واحد او كاري هو واحد مختلف على هاد الجوج، دونك غادي ندير فاكتوريزاسيون باغ اكس كاري موان لانفيني x carré facteur 2 plus 1 sur x moins 1 sur x carré plus x. Limite de x tend vers moins l'infini. هذا نورمالمون هاد الاكس غيخرج برا، ولكن دو في انايا عندي لا ليميت هنايا عندي موا لانفيني، دونك غيولي سميتو موا اكس racine de 2 plus 1 sur x moins 1 sur x carré plus x. Après je factorise par x, غنعمل بهذا ونعمل بهذا. La limite ديال x tend vers moins l'infini, x facteur. هاد الموا هذا 2 plus 1 sur x moins 1 sur x carré plus 1. هنا je dois faire trop attention le signe اللي عندي هنايا. alors هنا كيف قلنا هادي موا لانفيني، وهنايا شوف معايا الا عوضتي هنايا غتعطيك زيرو، هادي زيرو وهادي زيرو، عدد سور لانفيني، نومبر سور لانفيني، زيرو زيرو موان راسين دو 2 بلس 1. راسين دو 2 سوبيريور لواحد، راسين جذر جوج كبر من واحد، اذا غناخدو لو سين ديالو، دونك هذا لو سين ديالو هذا نيجاتيف، موان في الموا هي بلس لانفيني. هالاش ليميت ديال اكس طون فيغ موان لانفيني ديال ناقص جوج زائد واحد على اكس ناقص واحد على اكس كاري بلس 1، غتخرج لنا هي ناقص جذر جوج بلس 1، لحقاش هادي زيرو وهادي زيرو بحال اللي درنا قبل. والليميت ديال اكس طون فيغ موان لانفيني ديال اكس هي موان لانفيني، موان في عدد نيجاتيف، موان في موان هي بلس. Quatrième exemple, ou bien cinquième exemple, le cas de plus l'infini. Limite, la limite de x tend vers plus l'infini. Racine de x carré plus x plus 1 moins x plus 1. Dans ce cas, شوف معايا عوضنا مثلا غنعوضوها بخي رومبلاسمون بلس، هنا غتكون عندي موان لانفيني. Plus l'infini moins l'infini forme indéterminée. Du fait qu'on a des formes indéterminées, نخصني نعمل سوا فاكتوريزاسيون. واحد تنشوف العدد اللي حدا اكس، عندي واحد او كاري هو شحال؟ هو واحد، هو هذا اللي هنا حدا اكس أس 2. في هذه الحالة ما غنديرش ندير فاكتوريزاسيون، غنضربو في لو كونجوغي. شوف معايا كيفاش غنديرها. غنتعامل مع بحال هادي، راه هي هادي كاملة هي ا وهذا هو بي، بلا ما ندخل هاد الواحد هذا غنخليه برا. دونك حنايا ملي تكون عندك فاكتوريزاسيون قلنا ان في كونجوغي تندير ا ناقص بي، غنعوضها ب ا كاري موان بي كاري سور ا زائد بي. اذا هنايا شوف غندير ليميت ديال اكس طون فيغ بلس لانفيني، غتولي هادي ا كاري الاخرى ا كا اكس كاري بلس اكس بلس 1 موان اكس كاري، تندير هادي اس 2 هادي اس 2، هادي ملي غندير لها اس 2 غيمشي لها الجذر divisé par racine de x carré plus x plus 1 plus x. Le conjugué ديال هذا plus 1 اللي كان عندي هنايا هذا هبط هنا نيشان. غنسامبليفيي
غنسامبليفيو غنحضي مزيان. الا كان عندنا الليميت ديال بلس لانفيني، هنايا x بلس 1 بار ديفيزي بار x كاري بلس x بلس 1، هنايا عندنا بلس x بلس 1. شوف معايا استاذ، ملي ما يبقى عندك حتى شي رقم هنايا، مثلا ملي ما يبقاش عندك الاكس هنا عوض ديك الساعه، ولكن دي فانا باقي عندي هنا اكس، هنا عندي لانفيني وهنا لانفيني فورم انديتيرميني، مازال عندي شكل غير محدد. كون بقى عندي الواحد، هذه غتكون بلس لانفيني، واحد على بلس لانفيني هي زيرو، وتبقى لنا هي الواحد. ولكن هنا باقي عندي الاكس، غنعمل الفوق باكس. شوف جو فاكتوريزي الفوق ليميت ديال اكس طون فيغ بلس لانفيني اكس فاكتور 1 بلس 1 سور اكس. هاد لو جونغ دو فاكتوريزاسيون تيدار غير في لا ليميت ديال بلس لانفيني و موان لانفيني. هنا غنعمل اكس كاري داخل الجذر x carré facteur 1 plus 1 sur x plus 1 sur x carré plus x plus 1 اللي عندنا. إذا هنا شوف معايا أستاذ، هنا حصلنا على هاد الكتابة هادي ليميت ديال x طون فيغ بلس لانفيني x فاكتور 1 sur 1 sur x. هنا غنخرج هذا برا، تعطينا اكس راسين دو 1 سور 1 سور اكس بلس 1 سور اكس كاري بلس اكس. وي ما عندكش الحق تختزل هادي وهادي، عندكم راه كاين شي وحدين غيمشي يختزل هادي وهادي، ما تختزلهمش عافاك. الوغ ليميت ديال اكس طون فيغ بلس لانفيني x facteur 1 sur 1 sur x. Là, je vais factoriser par x. Racine de 1 sur 1 sur x plus 1 sur x carré plus 1. Je vais simplifier par x. Je trouve la limite de x tend vers plus l'infini. 1 sur 1 sur x divisé par racine de 1 plus 1 sur x plus 1 sur x carré plus 1. Puis, غادي نعوض. هذه قلنا راه قبيله راه هي 0. وهذه هي 0 وهذه هي 0. 1 sur 1 demi, donc 1 sur 2. نسينا plus 1 plus 1 plus 1 plus 1. Alors غنحصل على 1 demi sur plus 1 هي 3 sur 2. Donc هنايا كانت هذه لا ليميت بلس لانفيني طوال هذا شويه قاصحين شويه. Alors نصوبوا un autre exemple في la limite في moins l'infini. Limite de x tend vers moins l'infini, racine de x carré plus x plus 4x plus 2x. Dans ce cas, شوف معايا هنايا عندي غنعوض هنايا هادي غتعطيني بلس لانفيني، واخا عندك هنا موا لانفيني لحقاش غناخد اكس أس 2 مع موا هي بلس لانفيني، وهادي موا plus l'infini moins l'infini forme indéterminée. دو خصني هنايا ندير لو كونجوغي. لو كونجوغي غيتم كالتالي: ليميت ديال x طون فيغ moins l'infini، هادي كاري وهادي كاري، 4x كاري بلس x moins 4x كاري. واخا عندك هنا بلس، انا نتعامل مع هادي ا زائد ب ياك، هي تعطيني a au carré moins b au carré sur a moins b. Sur a moins b, شوف quatre x carré plus x moins 2x. Alors هنايا 7 je vais simplifier par غنحيد هادي وغنحيد هادي. Puis je factorise par هنايا je factorise par x carré limite ديال x tend vers moins l'infini. هنا عندنا x، هنا عندي racine, maintenant je vais factoriser par x carré, facteur 4 plus 1 sur x, moins 2x. La limite de x tend vers moins l'infini. Alors, شوف معايا أستاذ x هنا
غنخرج هادي برا عطيني x فاكتور 4 sur 1 sur x moins 2. وشوف معايا مزيان هنايا هاد اكس اللي خرج برا. حنا هاد الاكس هذا اللي خرج برا عندي هنايا ليميت موان لانفيني. اذا هنا هاد الاكس هذا غتولي سميتو موان اكس. موان اكس هنايا عندك موان 2 اكس، هنا خرجتي برا عطاتك موان اكس، وهنا عندك موان 2 اكس غيولي عندي عامل مشترك هو داك الاكس، ما عندكش حق عاوتاني تختزل. ليميت ديال اكس طون فيغ موان لانفيني x divisé par x facteur moins racine de 4 plus 1 sur x moins 2. هنايا عندي جوج ديال لي موان، moins 2 غنسامبليفيه بهادي. Puis je trouve la limite de x tend vers moins l'infini de 1 sur moins 4 plus 1 sur x moins 2 égale هنا اللي عندك نضربو في جوج هي ناقص 1 على 4. الوغ هذه كانت لا ليميت مول انفيني. دابا غنديرو شكل اخر. apparemment le genre de limite suivante مثلا عندنا limite ديال x tend vers plus l'infini racine de 3x au carré plus x plus 1 plus x divisé par x plus 1. Dans ce cas ملي تيكون عندي لو كوسيون خارج في هذه الحاله تنعمل الفوق تنعمل لتحت. سي غارمون فاش يكون عندي انني ندوز انني نعمل انني ندير لو كونجوغي سي غار، مي سا نومبيش ان مره غتقدر دير لو كونجوغي. مي هنايا دون سو كا لا ليميت ديال x tend vers plus l'infini racine de x carré 3 plus 1 sur x plus 1 sur x carré plus x divisé par x plus 1. Je vais sur x carré يخرج برا. limite ديال x tend vers plus l'infini x facteur 3 plus 1 sur x plus 1 sur x carré plus x plus 1. إلا لاحظتوا في هذا الكا هذا ما بقيتش نشوف واش هذا فاكتور واش هذا او كاري ديال هذا، ما شفت لا هذا او كاري لا تلعبها. هنايا كانت عندك نورمالمون راسين الكوسيون، دونك غنعمل فوق غنعمل تحت. الوغ ليميت de x tend vers plus l'infini x facteur 3 plus 1 sur x plus 1 sur x carré plus 1 divisé par x facteur 1 plus 1 sur x. Je vais simplifier par x et x. Je trouve la limite de x tend vers plus l'infini racine de 3 plus 1 sur x plus 1 sur x carré plus 1 facteur 1 sur 1 sur x. هادو لا ليميت ديالو قلنا عدد سور لانفيني هو 0، عدد سور لانفيني هي 0، لا ليميت ديال هادي حتى هي 0. دو غادي تكون عندنا هنايا جذر 3 زائد 1 على 1، دونك لا ليميت غتخرج لنا هي جذر 3 بلس راسين دو 3 بلس 1. علاش؟ كار ليميت ديال x tend vers plus l'infini ديال 1 sur x ايغال ليميت ديال x تاولا بلس لانفيني ديال 1 sur x carré تيغالا بلس تيغالا 0 بعد ما نعوضو بلس l'infini. Alors maintenant on prend la dernière exemple pour entamer notre dernier chapitre. La limite de x tend vers plus l'infini ou bien moins l'infini, racine de 4x carré plus x plus 2x sur x moins 1. شوف معايا إلا عاوتينا بلس لانفيني هنا بلس لانفيني موان لانفيني وهنايا بلس لانفيني، دونك كاملة forme indéterminée. Il s'agit d'une forme indéterminée d'où خاصني نورمالمون خصني نفاكتوريزي. واخا عندي جوج او كاري هي جوج هي 4، ولكن هنا غنفاكتوريزي لحقاش عندي لو كوسيون. لا ليميت ديال x tend vers moins l'infini غنفاكتوريزي ب x carré 4 plus 1 sur x plus 2x facteur x تاني غنفاكتوريزي ب x
1 sur 1 sur x. هنا غنخرج هذا ولكن ملي غنخرجو غيولي سميتو موان x. موان x racine de 4 plus 1 sur x plus 2x x facteur 1 sur 1 sur x. Après, chauffe limite de x tend vers moins l'infini. Je vais factoriser par x à moins 4 plus 1 sur x plus 2. 1 sur moins x. La limite de x tend vers moins l'infini. Je simplifie par x, je trouve la limite de x tend vers moins l'infini. Moins racine de 4 sur 1 sur x plus 2 1 sur 1 sur x. هنايا غنعوضو. شوف معايا هادي زيرو وهادي زيرو. انا جي فاكتوريزي بار x بقات لي هنايا بلس 2. هنايا عندي جذر ديال 4 هو 2 موان 2 بلس 2 هي زيرو. زيرو على 1 هي زيرو كار limite de x tend vers plus moins l'infini de 1 sur x égale à 0. Maintenant, on dit la limite et l'ordre. Limite et ordre. تبع معايا السن. La limite, les limites et l'ordre, الترتيب. شوف إلا كانت عندك أنت f de x supérieur à g de x. Si limite إلا كانت عندنا limite ديال x tend vers plus l'infini ولا l'infini كيف ما كانت ديال g de x كانت تساوي لنا plus l'infini. إلا كانت هذه plus l'infini فهذه supérieur عليها دونك حتى هي alors دو غتكون عندي ليميت ديال x tend vers plus l'infini ولا اي l'infini ديال f de x هي غتكون plus l'infini. الا كانت عندك مثلا ليميت ديال x tend vers l'infini g de x وهنايا عندي inférieur à f de x. si ليميت في هاد الانفيني اللي عندنا ديال f de x عطاتني مثلا موان لانفيني هادي صغر منها الوغ دو ليميت ديال x tend vers l'infini تنديرها نخليها هنايا ليبر يعني تقدر دير انت بلس ولا موان لانفيني ديال g de x في هاد الحاله غتساوي لنا هي موان لانفيني. شوف عاوتاني يا استاذ هنايا نكملو في لوغدغ عاوتاني. الا كانت عندك f de x si f de x compris ما بين واحد جوج ديال لي فونكسيون u de x و v de x. si la limite de x tend vers مثلا l'infini de u de x est égale la limite ديال l'infini ديال v de x وهادو كانوا تيساويو لنا زيرو. هادي زيرو وهادي زيرو غتكون عندي ليميت ديال x tend vers l'infini ديال f de x غتساوي لنا حتى هي زيرو. ولا كانوا هادو عاوتاني لانفيني غتعطينا عاوتاني حتى هي. Alors on suit notre cours. Les limites trigonométriques, sinus x أول حاجة cosinus x n'admet pas de limite au voisinage de plus infini moins infini. On a trois relations. Sinus x égale limite tend vers 0 de sinus x à la x égale à 1 ou limite tend vers 0 de tangente x à la x égale à 1 ou limite de 0 1 moins cos x à la x carré est égal à 1 demi. كل وحده غندير لها اكزومبل ديالها. سوا مثلا ليميت ديال x tend vers 0 sinus 5x على x. دون سو كان هنا عندك الا كان عندك 5 تي هنا خصك يكون عندك 5x تيغال ليميت ديال x tend vers 0 ديال 5x ديال sinus 5x
سيغ هنا نضرب في 5 5 هنايا فوا 5 هادي ايكال 1 فوا 5 ايكال ا 5 ديال اكس طونفيغ 0 طونجونت مثلا 4 اكس على مثلا 2 اكس تساوي ليميت ديال اكس طونفيغ طونجونت نورمالمون هنايا 4 اكس خصنا تكون تحت منها ضروري 4 اكس فوا هنايا 2 وهنايا هنا ضربت قسمت على 4 الوغ هنا نضرب في 4 هذه ايكال 1 فوا 4 على 2 اللي هي 2 نجمعوهم بامكان بعض ليميتي نجمعوهم لكم مثلا عندنا ليميت ديال اكس طونفيغ 0 طونجونت 3 اكس على سينوس 4 اكس دون سو كا شنو غدير ليميت ديال اكس طونفيغ 0 طونجونت 3 اكس سور 3 اكس وغضرب هنايا في 3 اكس هنايا عاوتاني نفس القضيه سينوس 4 اكس على 4 اكس وهنايا غضرب في 4 اكس هادي نورمالمون غتختزل تبقى لك 3 على 4 دونك الخارج هادي 1 وهادي 1 دونك تبقى لنا 3 على 4 لحقاش هادو هادي ايكال 1 وهادي ايكال 1 الا كانت عندك لا ليميت ديال شي عدد طونفيغ مثلا شي عدد اخر خصنا نديرو شونجمون دو فاريابل غتكون عندنا ان شاء الله في لي زيكزارسيس ديال الكوسينوس مثلا الا عندك نتايا الليميت ديال اكس طونفيغ 0 1 موان كوس 3 اكس سور اكس هاد 3 خصها تكون او كاري كامله هي 9 دونك اكس او كاري هنا غتخص هنا مثلا عندك هاد الليميت هادي ليميت ديال اكس طونفيغ 0 1 موان كوس 3 اكس خاصها تكون عندنا ضروري 9 عندك 3 كانت عندك 2 اكس خاص تكون عندك هنا 4 اكس او كاري دونك هنا 9 اكس او كاري فوا 9 دونك هنا ضربنا في 9 قسمنا على 9 ضربنا في 9 هاد الليميت هادي كامله غتساوي لنا 1 على 2 فوا 9 دونك الخارج هو 9 على 2 ان اوتر تيب د ليميت ديال هادو النيت مثلا soit f de x égale sinus x sur x بغينا نصوبوا لها لا ليميت ديالها او voisinage دو بلس لانفيني ديال f de x شوف معايا بصات اش غنديرو حنا قلنا السينوس نادمي با د ليميت اذا في هذه الحاله غادي اونكادري عندنا سينوس x كومبري ما بين موان 1 et 1 ياك شنو عندنا هنايا ديفيزي بار x هنا على x وهنايا نورمالمون سينوس اكس على اكس وهنايا 1 على اكس شحال لا ليميت ديال هذا بلس لانفيني قلنا عدد على لانفيني هو 0 عدد على لانفيني هي 0 الوغ ليميت ديال اكس طونفيغ ليميت ديال اكس طونفيغ 0 ديال 1 على اكس ايكال ليميت ديال اكس طونفيغ 0 ديال ناقص 1 على اكس هادو بجوج يساويو لنا شحال 0 دو ليميت ديال x طونفيغ بلس لانفيني ديال سينوس x على x ايكال حتى هي 0 دونك هادي لاحظ معايا ماشي بحال قبيله كانت عندك ليميت طونفيغ 0 هادي ليميت طونفيغ بلس لانفيني السلام عليكم هذا كان هو الدرس ديال لي ليميت